مرة حسيت قالوا عزوز ايش قد خوش ولد وحباب. انا عزوز. عالم التجميل وين من عنده شهادة؟ اني اكو مسلسل صورته، ما اختاروني لان اني ممثلة ولا اختاروني انه يعرفوني شاهنده، اختاروني لان حواجبي طبيعية. شاهنده شنو مواصفات فارس احلامك؟ اول مرة بحياتي رجال يضربني هيك ضربه. شاهنده شلون تتخيلين شكلك من توصلين لعمر 60؟ حيدر ما اعرف ايش راح يصير، ما احب اكبر. ولهالدرجه لازم غالي الخوف من الكبر؟ اي ما اريد.